سافر مركبي دموعي وأخذ كل اعتذاراتي على ساحل بحر جودك. إلى المخيم. نادى من اللي عنده بالمخيم؟ زينب وأخواتها والعليل على فراش المرض في الخيام. يقول نادى يا زينب ويا رباب ويا سكينة ويا فلان ويا فلان هلمن للوداع، قد قرب منكن الافتجاع، هذا آخر الاجتماع. عاد إلى المخيم، درن حول الإمام، هذه تقبله والأخرى تشم والأخرى تقول إلى أين ثمالة الباقين أبا عبد الله. تشبثت بركابي طفل له يقال لها رقية، أبا حسين خذني معك نور عيني، لا طاقة لي على فراقك. يا ابو يقول لا تخفي علي هذه راحتك لو بعد جاي. يا ابو انت رايح اخذني وياك عنك ما اقدر اصبر. يا ابويا الماء قضيت العمر وياك، يا ابويا بودي ساعة اقعد وياك، يا ابويا بودي ساعة اقعد وياك، يا ابويا تيتمت من عقب عيناك يا ابو. قال يا بويا الله وياك الله وياك، من قلبي قلتها وبعد كلمة البويا فارقتها. ضمها إلى صدره ثم نادى زينب خذيها عني فوالله قطعتني قلبي لا طاقة لي على بكايا. قالت خويا المرمرين قلبي بناتك والشلة نحوالي خواتك يا ابو علي يا اخوي. ثم قالت ابا عبد الله انزل من على ظهر جوادك وافتح لي زرار درعك واكشف لي عن صدرك ونحرك. فقبلته في نحره
وشمته في صدره ثم دارت بوجهها نحو المدينة. أمها زهراء لقد ردت الوديعة واسترجعت الأمانة. أية وديعة زينب، أية أمانة؟ قالت أبا عبد الله لما حضرت أمنا الوفاة أوصتني بهذا. ثم قالت أبا عبد الله انظر إلي نور عيني اعتنقايات. هذا العناق الأول. لكن عندما جن الليل على زينب أرادت الذهاب إلى الإمام. عندما جن الليل الإمام زين العابدين يقولها عم إلى أين؟ قالت لا تقف في طريقي، اعلم أني لم أفارق الحسين. ما فارقيت علي متعودة وما فارقيت علي متعودة وما فارقيت. ظل خالي بيت أخلاف الولد ظل خالي بيت. جاءت تتخطى الأجلاء. طلعت انا بتوالي الليل انقلب الجدم قوح ويا جث القلبه اقول انهم خويا جيت ياك واعثر بفرقاك وينك يا ابو المرود ان بجثتك حنيت شم ريحه خويا اخو. جلست إلى جانب الحسين وياها لفيف من العيال الأيامى أمهات الأولاد الثكالى. لكن زينب تقول من بين النساء والأطفال كسرة قلب رقية تقول إحنا ندري الطفل من يريد يودع أبوه يخلي حلقة على حلق أبوه. تقول زينب هاي الطفلة مخلي حلقها على نحر أبوها لأن الجسد بدون رأس ذيك الليل. وتقول له ابويا شلونك يا بعد القلب وشلاي؟ ابويا هاليوم مر ما قاعد وياي. ابويا هاليوم مر ما قاعد وياي. تعرض واغص بشربة الماي يا ابو علي يا ابو. ابويا ذاين الشمر ما رحم بي يا ابويا ذاني وصياط اليوج عني. ابويا ذاني ايش كثر ابويا صحت لك ابويا ذاني خذاها ويتراش الحق علي. بعد قال يا ايتها النفس المطمئنه اعلى مراتب الرقي والكمال لمراتب النفس. هاي النفس اللي يقول عليها الامام الصادق عليه السلام. وهذه الايه المباركه التي في سورة الفجر في آخر سورة من سورة الفجر يا أيتها النفس المطمئنة يقول هي نفس جدي الحسين سيد الشهداء صلوات الله راضية بقضاء الله وإلهي إن كان هذا يرضيك فخذ حتى ترضى صلوات الله وسلامه عليه. هذه النفس الثالثة المرتبة الثالثة. لكن أخطر هذه العقبات والنفس التي يذمها القرآن أن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. هي النفس اللي دائما تحاول أن تأخذ الإنسان عن أجواء الطاعة، أجواء العبودية لله، أجواء التفكير في الآخرة وما أعده الله سبحانه وتعالى. لذلك من خلال خطبة الإمام صلوات الله عليه كأنما يريد أن يقول أخواني شوية صوتكم جزاكم الله خير وأنا لا أطيل إن شاء الله، لكن المجلس يستقر بالهدوء الله يرضى عنكم إن شاء الله. أسأل الله أن يحفظكم ببركة محمد وآل محمد. فالإنسان الله تبارك وتعالى يقول ما خلقت خلقا أفضل ولا أرضى ولا أحب ولا أقدس ولا أقرب ولا أحب إلي من الإنسان. الإنسان هو حبيب الله، هو المخلوق الأول. إني جاعل في الأرض خليفة. خلق كل شيء من أجل الإنسان. عبد ما خلقت الأشياء إلا لك. كل الأشياء والوجودات التي نراها والتي لا نراها، التي نحس بها لا نحس بها، كلها الله تبارك وتعالى خلقها من أجل الإنسان. أنا لما خلقني الله تبارك وتعالى؟
الحديث يقول وخلقتك من أجلي. هاي من أجلي لا معناها أن الله عز وجل بحاجتي، أنا هذا القاصر، أنا هذا الممكن، أنا هذا المفتقر إلى الله تبارك وتعالى بكل أفعالي وأعمالي وما أمتلكه، وكل هذا افتقار إلى الله عز وجل. لحظة من لحظات الاحتياج إلى الله الحياة. ايش قد تشوف الآن عند الإنسان مثلا مصادق مادية، المصداق الأول الأموال والعدد والأزواج والأولاد وكثير مصادق مادية، لكن هل استطاعت يوم من الأيام أن هذه المصادق المادية استطاعت أن توفر للإنسان الأمان والطمأنينة والاستقرار؟ قطعا لا. فقط دائرة واحدة أخواني آبائي، دائرة واحدة استطاعت أن تجعل الإنسان بالأمان والاستقرار، هاي الدائرة التي يحدث عنها القرآن الكريم: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. يمكن البعض وكثير من المجتمع يعرف عبد الله عويز الله يرحمه، رجل أعمال وأموال طائلة وكذا، صاب مرض الكورونا خذوه للأردن، قال لهم اخذوا مو مليارات، بليارات، بس خذوا طول نفس واحد، عجيب نفس. وجاي نشوف هذا، تشوف هذا المرض، أسأل الله أن يرفعه عنا وعن بلاد المسلمين، أسأل الله أن يشافي كل من ابتلي بهذا الوباء. هذا مذل. يعبر عنه أحد أصدقائي من الأطباء، يقول لي شيخنا مرض مذل لأنه يصيب الجهاز التنفسي، يدور على شمة هواء ما يلقى. عجيب. وين راحت الأموال؟ وين راحت القوة؟ العدد قدرت تعالج؟ أبدا. إلى الآن لقوا بعض العلاجات واللقاحات اللي جاي يستخدموها، وإن شاء الله العلاج ناجح واللقاح. ولا ناخذ القضية باستهانة غاتي، احنا نخاطب الخيرين الطيبين أهل العقول، خلينا نرجع للعقل. هسه ذيك السنة كان ماكو لقاح والبعض يعتبرونه شهيد وكذا، الآن اكو علاج والآن اكو لقاح، ما لنا علاقة بالأصوات الشاذة، هذا كذا وهذا يموت وهذا عقم وهذا ما ادري ايه الآخر. ترى هاي صراع شركات ما بين الشركات. اخذوا لقاح اخوان. مراجع افضل من المراجع احنا؟ ابدا مو افضل، مو لا هذا المرجع اللي عنده هموم الامه، وهو الباب والواجهه بعد الله تبارك وتعالى وبعد اهل بيته عليه الرسول واهل بيته، هو باب المعصوم المرجع. المرجع اخذ لقاح، انا شنو ما اخذ لقاح؟ اظل مثلا اجيب حكي منا وارد منا، لا، هي شفاء. فتشوف الله تبارك وتعالى دائما يخلي احتياج الإنسان علما والرجوع إلى الله تبارك وتعالى. لذلك حتى في مسألة الموت التي نطرحها والتي نحضر لحضور مجلس تأبين السيد الجليل رحمة الله عليه، هذه أساسا تارة يكون الموت رحمة للإنسان، بل أنه رحمة للإنسان، متارة لا، بل أنه رحمة للإنسان. الإمام أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه يقول لا بد الرجوع الإنسان إلى الله في أي حال من الأحوال، لأنه شاء أم أبى ماذا؟ عائد إلى الله. إنا لله وإنا إليه من الله وإلى الله. بعد هذا يقول الإنسان تشبث بالدنيا وأموال وعقارات ومناصب وعدد وإلى آخره، يقول هاي كلها توقفت. نعم كلها توقفت، فقط وين يرجع إلى النهاية، إلى الآخرة. هذا مصير كل إنسان. كل إنسان، مو كل ابن أنثى وأن طالت سلامته لا بد يوما على الحدباء محمول. شاء